تعالوا نشوف سوا كيف رح نحضر أطيب hot chocolate بالمارشميلو بطريقة كتير سهلة وشكلها بشهي، خاصة بهالبرود يلي نحن فيه. يلا خلونا نشوف كيف رح حضرناه بأسرع طريقة. أول شي بطنجرة أو أي ركوة على النار رح ضيف كبايتين من الحليب، ورح أضيف فوقها كاكاو غير محلى، عندي هون حوالي 3 ملاعق كبيرة، رح أضيفهم بهذا الشكل. ورح أضيف معهم ملعقتين تقريبا من السكر، فيكم تحطوا اي نوع سكر عندكم اياه، ما في مشكلة ابدا، مهم يحلي لنا ال hot chocolate. هلا رح استمر بالتقليب على نار هادية تماما لحد ما يدوبوا مزبوط ويسخن معنا الحليب، ومن بعدها بنشوف كيف رح نكفي وصفتنا سوا. بس نلاقي هيدا الخليط بلش يسخن، ما بدنا اياه يغلي ويفور ابدا، بس بمجرد ما بلش يسخن ويدوبوا عنا الكاكاو، عندي هون حوالي ملعقتين من قطع الشوكولا، اي نوع شوكولا بتحبوه كمان رح ضيفه، تعطيها نكهة غير شكل. ورح استمر بالتقليب لحد ما يدوبوا كل هالقطع الشوكولا، ومن بعدها بنشوف كيف رح نقدمه سوا. هلأ مع التقليب المستمر داب عنا الشوكولا وصار جاهز لحتى يتقدم. هلأ رح اسكب هال hot chocolate بالكوب التقديم. بنصحكن كتير تجربوه، وطيب كتير، خاصة بس يبلش البرد هيحبوه ولادكن كتير، لأن في قطع شوكولا دايبة، خاصة إذا بتجيبولن القطع الشوكولا يلي هن بحبوها، ومغذي طبعا لأنه فيه حليب بهيدا الشكل. هلا هيك صارت ال hot chocolate جاهزة تتقدم. عندي هون شوية مارشميلو صغير، حبيت حطها على الوجه حتى المارشميلو بس تدوب على السخن رح تعطينا نكهة كتير طيبة. مشان هيك حاولوا ما تكتروا سكر كتير بال hot chocolate لأن المارشميلو رح يحليها يرجع. وهيك بتكون وصفتنا لليوم خلصت، يلي هي hot chocolate بالمارشميلو. بتمنى تكونوا حبيتوها، وإذا بعد ما اشتركتوا بال channel يا ريت تشتركوا، وأنا بشوفكن بوصفة بعد أطيب وأطيب. ميرسي.